ال social media ولعت فجأة، وكل العالم صار يحكي عن قصة زواج جديدة، بس مو أي قصة. اليوم عم نحكي عن إلهام الفضالة، النجمة اللي دايماً بتكون تحت الأضواء، بس هالمرة الموضوع مختلف تماماً. القصة بلشت لما انتشر خبر زواجها من الفنان شهاب جوهر، والصدمة إنه هذا الزواج هو الثالث بحياتها. هون الناس انقسمت لنصين، قسم داعم ومبسوط، وقسم تاني مستغرب وعم يسأل شو اللي صار فجأة؟ في ناس قالت إنه العلاقة كانت واضحة من زمان، وإنه الكيمياء بينهم كانت مبينة قدام الكاميرا، وفي ناس تانية قالت إنه الموضوع إجا بسرعة وما كان متوقع بهالطريقة. بس الحقيقة اللي ما حدا بيختلف عليها إنه الثنائي قدر يخطف الأنظار ويصير حديث كل المنصات، وكل صورة أو فيديو بيطلع إلهم بيعمل ضجة كبيرة. والأجمل من هيك إنه إلهام مبينة سعيدة وواثقة، وكأنها عم تقول للكل أنا اخترت حياتي بطريقتي. طيب السؤال هون،